كان جاي على بالنا نتويق اكل عراقي واجينا الى مستر سمونة، موجود باوتاوا. عندهم فلافل والصمون. طلبنا خبز عراقي والصمون حاطين عليه سمسم يموت. طلبنا مخلمة عراقية طبعا، يجي وياها بيض عيون والطماطة تجنن، ما احكي لكم على الطعم، ذكرني بايام العراق. وطلبنا سندويشة فلافل يجي وياها سلطات وباذنجان وبوتيتا ويجي وياها فلافل. وطلبت عمبة طبعا، لازم فلافل عراقية تنوكل ويا العمبة، تجنن بنات. بسم الله. Yummy. الأكل كان يتجنن، أنصحكم تروحون، لازم تجربون الفلافل. أشوفكم فيديو ثاني، باي.